أوصيك خلي الوطن بعيونك، ولن من تحب موطنك ناسك ناسك يحبونك. هذه وصيتي إلك، لا تنسى يا ابن الجاح، من أجل هذا الوطن يا ما تبن نسمع بصوتي بالذي يدري مع دمي، متركت موطني يعني تركت أمي. يتفضل الطالب وليد خالد يلقى عزيزته، فليتفضل مشروع. وتحرك عالي الزماني وليه سبودية تتغلق
الحمد لله لا توفيق ولا اعتصام. والسلام على